خاب توني قعدت من النوم والكعبة صدق ضجت لانه جسوم ماكو. والله هذا الهر اللي ما ضربت، تعلمت عليه وعلى مضربته، يوميا يقعد بصفة هنا مكانه خالي جسومي. تتذكر من كنت تدخن واقول لك من شغل تبريد تدخن اقطع النعل على راسك؟ تعال هسه دخن حبيبي، لك مشتاق لك. تعلقت بيه والله. برج الحوت تعلق بسرعه، خرب ساعة السوداء. ما انا علمته على الكذب وعلمنا على المضرطه. هسه وياه من مضرط جسومي الحاوي، هاي الحاوي اذا مضرط يا ما ترضى، بس انت تحملنا منه مضرط. جسومه حبيبي، تتذكر كنا نطبق على بالشمبر من نطلع بالليل واشتري لك تايجر الي ولك؟ هسه اشتريت بس يا اخوي، لك مشتاق لك ابو جيفه. الله لا يوفقك، ليش تعلقتني بيك ورحت يا ناقص؟ لك كل وين ما اندار اطب الملفات اتذكرك، ابا على السقف اتذكرك، ابا على القاع اتذكرك. لوثتني، الله لا يوفقك. انه براح وعارف ان الجوارب مالته ببيتنا ذكرى. تعال خذها، مو ام اختنقت. تعال، مو كل الناس تتحملك مثل ما انا تحملتك. اخ، ويتذكر كنت قرينات مضرب تقول لي شغل الاغنية الله. لك اشتريت بس تاجر المرة، لان كان عندي بس 1000 صراحه.